ننشروا غير في مبادرات على السوشيال ميديا، قلنا au moins ديروا حاجة مع الفنانين والاطباء هادو. donc الفكرة جات جماعيه، هي مجموعة من الاطباء والفنانين، وهذه هي. لازم احنا الفنانين يعني الشهرة تاعنا والجماهيريه تاعنا نستغلوها في الاشياء الايجابية. donc voilà الهدف من هذه المبادره. يعني قمنا باسبوع توعيه، يعني درنا une semaine de sensibilisation اللي رايحين نحكيو عليها، يعني كل يوم عندنا موضوع يتعلق بالفيروس، فيروس كوفيد 19، voilà le virus كوفيد 19، مع مجموعة من الفنانين والاطباء. يعني كل يوم يكون معنا فنان هو يستضيف الطبيب، ورايحين يعني يجاوبكم على كامل الاسئلة اللي راكم حابينها واللي دائما genre تخدم لكم، تقولوا voilà كيفاش اللي راهو كاع زعما ما على بالوش، ما قنعتوش الاجوبه. حنا نحاولوا باش نكونوا يعني اكثر مصداقية و voilà. donc entre parenthèses، j'ai reçu beaucoup de questions à propos de l'oxygène ou le vaccin. بصح انا والطبيبه فلا حسين on a sélectionné كامل الاسئلة اللي عندهم علاقة بالموضوع تاعنا اليوم، اللي هو الاجراءات او الحواجز الوقائيه، les gestes barrières. donc ما نطولش عليكم، donc نشوفوها لا راهي هنايا الدكتور فلا حسين. Bonsoir, مساء الخير. مساء الخير. Ça va docteur؟ Est-ce que ça va, ça va très bien, ça va très bien. Bonsoir Souhila, bonsoir tout le monde, مساء الخير عليكم كاع. Voilà, je suis très contente اللي راني ندير هاد le live. الله يسلمك. Oui, et c'est pour la bonne cause. C'est une très très bonne chose. Je suis très contente. راني فرحانة اللي راح نديرو ton premier live، راح نديروه كيف كيف. Bon, j'ai l'habitude de faire des lives, donc je suis sûre que نجوزو un bon moment إن شاء الله كاع كيف كيف، et j'espère que نفيدوكم ce soir. Voilà, on va essayer نجاوبوا على الأسئلة تاعكم. إن شاء الله، إن شاء الله. Donc voilà, le sujet تاعنا فيه des thèmes, c'est ça docteur؟ Voilà. Alors, واش درنا؟ Je vais expliquer واش درنا. Donc واش درنا مع سهيلة، on a sélectionné les questions، خاطر كيما فهمتكم حنديروا une semaine تاع التوعية مع اطباء وفنانين، نسيو نجاوبوا على le maximum تاع الاسئله. donc كل واحد عنده موضوع. اليوم حنا on va parler des gestes barrières، donc on a sélectionné des questions، اسئلة حول هذا الموضوع هذايا. On a essayé de les diviser en plusieurs thèmes parce que كانوا بزاف الاسئله. حنا نسيو نجاوبوا على le maximum ونسيو نلحقوا لكم les idées principales، الافكار، يعني اهم افكار اللي لازم تغارديوها واللي لازم تخدموا بها كل يوم، وهذوك هما اللي يفيدوكم. Voilà. Donc عندنا la transmission du virus، يعني انتقال الفيروس، عندنا مده العدوى، الكمامه، طرق تعقيم، كيف نختار معقم اليدين، وعندنا كيف الحواجز الوقائية لدى الاشخاص اللي المطعمين، يعني اللي داروا ال vaccin، كيفاش. Voilà. يعني c'est ça. Voilà، كي واحد يكون vacciné واش كيفاش لازم، est-ce que يقدر يعديك، est-ce que وشنو هما les gestes اللي لازم يتبعهم le vacciné. هذه راح نكملوا بها. Très bien, très bien. Donc, on passe donc directement. Voilà, on commence directement. هكذا ما نضيعوش الوقت، on va répondre au maximum de questions. D'accord, parce que comment on appelle ça، les 20 minutes الاخرين يقعدوا peut-être نقرا les questions en live تاع les personnes، parce que راني نشوف بزاف الاسئلة راهم. Oui, il y a beaucoup de questions. Donc, كيما فهمتكم سهيلة، donc حنا aujourd'hui on va essayer de faire le tour، نجاوبوا على le maximum ومن بعد نشوفوا شوية les questions تاعكم، mais لازم يكونوا متعلقين بالموضوع تاعنا، parce que les questions على les autres sujets في les autres lives راح يجاوبوا على الاسئلة تاعكم، c'est sûr. Bien sûr. Donc on passe à la première question، يعني السؤال الاول لك يقول لك كيف تتم العدوى من شخص لاخر؟ Voilà. Alors, العدوى، donc le virus كيفاش يمشي من شخص لاخر. كاين. Plusieurs façons اللي يقدر الشخص يقدر ي contamine quelqu'un d'autre. Le plus important والاولى هي la transmission aérienne، تسمى في الهواء، كي تكون زعما واحد مريض كي يسعل ولا كي يعطس، كاين des gouttelettes، les gouttelettes تاع la salive، هما القطرات الصغار، القطرات هذوك الصغار اللي حنا ما نشوفوهمش، اللي يكونوا projetés في الهواء، وهذوك يكونوا معمرين بالفيروس. هذوك يكونوا معمرين بالفيروس، هذوك هما اللي يقدروا يعديو، d'accord؟ هذوك هما c'est la voie de contamination la plus importante. هذه الحاجة الاولى. ثانيا، كي تمس زعما تحط يديك، يكون عندك الفيروس في يديك، زعما كش واحد نقولوا هكذا يكون يهدر ولا يسعل ولا يعطس، وهذاك الفيروس ومن بعد يطيح لك على يديك، ومن بعد تمس وجهك، تمس فمك، هنا تاني تقدر تعدي روحك، on peut se contaminer تاني هكذايا. Donc essentiellement c'est la transmission aérienne، ولا كي واحد يمس وجهو ولا يمس. على بها نقول لازمش تمسوا، لازم تغسلوا يديكم وتعقموا يديكم، ما لازمش تمسوا وجهكم، تمسوا عينيكم. هادو هما الطرق باش يقدر الفيروس يروح من انسان الى اخر، mais هو essentiellement واحد يخمس مع خوه par exemple. Exactement، voilà. على بها نقولوا بليك ما لازمش هذا، ما لازمش تصافح، ما لازمش نخمسوا، لازم دائما يكون عندكم معقم، لازم دائما تنظفوا يديكم، خاطر هذايا ça paraît يعني très simple، يبان شيء بسيط، بصح هو الشيء اللي عنده فعاليه، يعني خلاص elle a été prouvée. ودرك الفيروس منين يجي؟ هو c'est un virus respiratoire، تسمى يكون في l'appareil respiratoire تاعنا، في les poumons تاعنا، ومن بعد هذيك من الهواء اللي نخرجوه من les poumons تاعنا، هذاك اللي يكون معمر بالفيروس، d'accord؟ ولتماك هذاك الهواء اللي نخرجوه، هذاك هو اللي يقدر يعدي، d'accord؟ C'est comme ça que الفيروس ينتقل من انسان لاخر. D'accord، merci docteur. Voilà. Alors، واش معناتها الحواجز الوقائية او الاجراءات؟ يعني c'est quoi؟ يعطي المعنى تاع الحواجز، gestes barrières، voilà. Alors donc les gestes barrières هذوما، الحواجز وكاع الاجراءات هذوما اللي ناخذوهم، هما c'est des gestes اللي هما اشياء بسيطة اللي تقدر تمنع الفيروس من يتنقل من انسان لانسان، d'accord؟ هادوما c'est des gestes simples. علاش نقولهم barrières؟ حواجز، تسمى حاجز للفيروس، d'accord؟ تما voilà، c'est une barrière. تما كي يكون زعما واحد فينا، انا وياك سهيلة زعما رانا dans une pièce، وحده فينا راهي مريضه، لو كان ما نكونوش لابسين ماسك بين زوج نقدروا نتعداو، mais بصح لو كان نكونوا بين زوج لابسين ماسك، شغل رانا درنا une barrière pour la transmission، d'accord؟ درنا حاجز للانتقال، درنا حاجز للعدوى. Donc على به هادو هما les gestes barrières. وشنو هما les gestes barrières؟ هما انك تلبس un masque، donc الكمامه، ارتداء الكمامه، هو تعقيم وتنظيف اليدين، وهو من الاحسن تغسلوا بالصابون، بالماء والصابون، والا كنتوا برا تستعملوا le gel hydroalcoolique، المعقم تاع اليدين، وهو ثاني احترام المسافه، d'accord؟ La distanciation sociale. تسمى لازم كي تكونوا زعما dans une pièce ولا تكونوا في un endroit مغلوق، لازم تكونوا minimum متر بينكم وبين الاخرين، d'accord؟ Donc الابتعاد هذايا، la distanciation sociale، غسل اليدين باستمرار ولا التعقيم، وارتداء الكمامه. هادو هما c'est les gestes les plus importants واللي يقدروا يعني هما حاجز باش الانتقال للعدوى، voilà. Docteur، alors السؤال الثالث قال لك: هل المرض ينتقل عن طريق اللمس؟ Donc هذه كنت قلتيها من قبل. Voilà. Alors, donc ce qu'il faut savoir، كي نقولوا اللمس، ça dépend. Est-ce que par exemple كي واحد يمس انسان واحد اخر، وكاين اللمس تاع les surfaces، d'accord؟ Les surfaces هادوما زعما كي تكون، parce que هذه ثاني c'est une question اللي جاتنا. دركا الفيروس هذا surtout ينتقل من انسان لانسان، d'accord؟ باش يقعد حي وباش يقعد actif و pour qu'il infecte، هو ال pouvoir تاعو كي ينتقل من انسان لانسان. تسمى باللمس، لو كان زعما نتخامسوا، انت ما عقمتيش يديك وانا ما عقمتش يديا، ومن بعد انا راح نمس وجهي، تماك تقدر y a de grandes chances باش ومن بعد انا نكون infectée، d'accord؟ Donc oui، عن طريق اللمس، كي نتخامسوا ولا نقدروا، surtout لا ومن بعد surtout لو كان نمسو وجهنا ومن بعد، d'accord؟ هذا لتماك اللي ينتقل الفيروس. بصح لو كان تمس زعما مسيتك ولا خمست معاك و juste après نروح نغسل يديا، تماك c'est bon. المهم دائما نغسلوا يدينا، c'est هذه ما فيهاش. هذا ça c'est le plus important. على نقولوا لازم غسل اليدين باستمرار، c'est-à-dire qu'il faut se laver très fréquemment les mains. D'accord، merci. Donc الرابع: هل تقتصر الوقاية على غسل اليدين ولبس الكمامه، ام حتى الاحذية لازم نحوها عند الباب؟ انا عندي وسواس من هذا الشيء، voilà. Alors. هذه c'est vrai que c'est une question اللي كانت تداول بزاف. دركا y a des études اللي ندارو. دركا ce qu'il faut savoir par rapport les chaussures, دوكا les chaussures, même لو كان عندهم زعما الفيروس في la semelle تاعهم ونقولوا زعما دخلتوا بهم في الدار، دركا الفيروس هذاك on va dire راهو في le sol, à part si vous avez ما على باليش un bébé راهو يحبي اللي يروح يمس ومن بعد يروح يمس وجهو, c'est sûr تما qu'il va attraper كاع les microbes تاع الدنيا. دركا y a ما كاش زعما une étude qui a prouvé بلي كاين ناس ils se sont contaminés هكذا parce que دخلوا في صباط ولا ما خلاوش صباطهم برا. Maintenant حنايا c'est toujours, on prend toujours le maximum de précautions, c'est toujours mieux de laisser ses chaussures, ماشي غير على جال الكوفيد بركا, parce que برا y a plein plein de germes de toute façon اللي يقدروا تجيبوهم برا لداخل الدار. Donc quoi qu'il arrive, c'est toujours mieux صباط ما تدخلوش به داخل الدار، يعني c'est juste pour éviter toutes sortes de bactéries, ماشي غير le virus، ماشي غير le virus تاع la Covid. Mais il n'y a pas d'études, oui. Par exemple les magasins ولا les grandes surfaces et tout, كاين toujours قدام un tapis هكذايا فيه الداخل المعقم، donc داير وين voilà تعقمي la chaussure وتدخلي. Est-ce que vous trouvez? انا قلت لك il y a aucune étude qui recommande ça, parce qu'il n'y a pas une étude qui a montré بلي زعما هاد les mesures هادوما par rapport aux chaussures زعما elles changent quelque chose à la transmission du virus, parce que le virus, c'est vraiment tout ce que vous allez toucher. هي كل حاجه اللي حنمسوها، parce que من بعد تروح تحك هكذا، تحك وجهك ولا تمسح عينيك، تمسح وجهك ما sans faire attention, c'est comme ça qu'on se contamine. Donc c'est surtout tout ce qu'on va toucher. Donc الحاجه اللي تمشي عليها, voilà, c'est pas vraiment quelque chose اللي زعما منو زعما le sol راك tu vas être contaminé. هذه y a pas d'études qui ont montré, y a aucune recommandation اللي تقول زعما لازم نعقموا les chaussures, mais c'est toujours mieux d'éviter les bactéries, ne serait-ce que pour l'hygiène. Voilà. À la maison. D'accord, merci beaucoup. Merci. Donc, نروحوا عند سؤال ثالث، قال لك هل هذا دلتا أخطر من كوفيد 19؟ Alors, déjà, ce qu'on va préciser, le delta تانيت, c'est le Covid-19. D'accord. Donc, à Covid-19, c'est le nom du virus. D'accord. Le virus هذا اللي اسمه Covid-19. و delta, c'est le variant. على خاطر le virus هذايا كيما كاع les virus في la nature تاعهم، يعني في كي يطوروا مادام l'infection ولا زعما كي تكون هكذا كي يكون وباء ويطول، le virus صرا des mutations, c'est-à-dire يتحول، يبدا يتحول، وهذوك les mutations اللي عطينا لهم عطاو لهم اسماوات، كيما هنايا le variant delta، تسمى c'est un variant تاع le Covid, d'accord, تاع le Covid 19, le virus de la Covid 19, c'est un variant، بصح le virus مازال هو هو. دركا qu'est-ce qui a changé بهذا le variant هذا؟ ماشي il est plus dangereux، بصح il est beaucoup plus contagieux، تسمى يعدي بزاف, d'accord, يعدي بزاف. Les dernières études, ils ont montré بلي كيعدي كيما la varicelle, d'accord, يعدي كيما la varicelle, il est aussi contagieux que la varicelle. Donc il faut savoir بلي qu'il est deux fois plus contagieux que le variant d'avant، تسمى le virus يمشي très très vite، يمشي بسرعه. عدوى. ما سمعتش, j'ai pas entendu. Merci beaucoup, docteur. يعطيك الصحة. دوك Attends, je crois qu'il y a un décalage. اه oui. Connexion. معليش، قلت لك donc هو le danger تاع هذا le variant هذا chez nous عندنا حنايا، c'est que المصالح الاستشفائيه تاعنا ما يقدروش، d'accord. على بها انا نشوفوا الحاله دركا راهي تدهورت de façon très très rapide. علاش؟ على خاطرش كي دخل هاد le variant هدايا ومن بعد l'infection, elle a évolué très vite، تسمى le nombre تاع les contaminés، تاع المصابين، طلع بسرعه très très importante وزادوا بزاف les contaminations، تسمى من بعد صارت une tension كبيره على السبيطار، وكي يكون عندنا مصالح استشفائيه تاعنا اللي ما يقدروش يتحملوا هاد la tension، تماك اللي يكون الخطر, d'accord. C'est ماشي le variant هو اللي خطير، mais c'est les conséquences تاعو، النتائج تاع la contamination بهاد le variant هما اللي يشكلوا خطر علينا حنايا, voilà. D'accord, merci beaucoup. سؤال السابع هو يقول في حالة كنت مع شخص وذلك الشخص كان مصاب بالفيروس بدون علمك، ندير يعني لازم نشرب أدوية ولا نروح للطبيب؟ Alors, إلا كنتو مع en contact, donc ce qu'on appelle être cas contact, تسمى كنتو مع انسان اللي هو مريض. الا يعني vous avez la preuve بلي هذا الانسان راهو مريض، تسمى دار un test ولا دار un test antigénique ولا une PCR خرجت positive، وانت دركا ما عندكش اعراض. Donc الاحتمال الاول انت ما عندكش كاع اعراض. الا ما عندكش اعراض، il faut s'isoler au moins quelques jours، تسنى يومين ولا 3 ايام، ومن بعد تروح دير تاني un test. Il faut se faire tester, un test antigénique ولا PCR, d'accord? الا بداوك الاعراض وانت على بالك بليك هذاك السيد كان مريض، تعزل روحك، لازم تعزل روحك، d'accord? حتى كي on va parler ومن بعد de la quarantaine، كيفاش لازم نديرو pour s'isoler. المهم ما تبداش تاخذ دواء هكذاك بلا ما عندك اعراض ولا بلا ما عندك un test. كاين هاد الظاهرة بزاف، كاين ناس بزاف اللي نعرف بداو الادوية قبل ما يروحوا للطبيب ولا بلا ما يستشيروا، بداو ياخذوا les antibiotiques و voilà، يعني بلا استشاره الطبيب، وهذا اظن انه حاجة خطيره. Non, هذه حاجة خطيره، et en plus هكذايا اللي يصراو malheureusement les pénuries، هكذايا اللي كي من بعد الناس se précipitent ونروحو نتجاراو وناخذوا دواوات ونشريو دواوات ونديروا les stocks تاع دواوات، هكذا اللي من بعد الدواء من بعد ينقص. هذه الظاهرة اللي نشوفوها دركا، على بها كاين ادوية ما نقدروش نلقاوهم pour les malades، كي يلحق يعني الواحد اللي vraiment يسحق هذاك الدواء ما نلقاوهش. Donc il faut jamais prendre دواء، هذه l'automédication jamais ما ديروها، ما تاخذوش دواء بلا الاستشارة تاع الطبيب تاعكم. وفيما يخص الكوفيد، لازم ou bien تكون عندكم une preuve biologique, c'est-à-dire que درتو test antigénique ولا PCR. J'insiste على هاد les deux، ماشي la sérologie. في هاد الحالة هادي ماشي la sérologie اللي تعاونكم، c'est un test antigénique ولا PCR، c'est اللي يديروهم لكم في نيفكم، هذاك اللي يقول لكم. C'est le plus fiable على antigénique, parce que antigénique يعني حنا ما نكذبوش على Les deux sont bons. Les deux sont fiables. Pour le diagnostic positif, نقدروا نديروا les deux، اللي جاكم accessible ديروه، mais ne faites pas une sérologie. انا واش حبيت نلحق ال message, c'est la sérologie ما راحش تقول لك ولا راك مريض دركا ولا لا لا. La sérologie راح تقول لك برك ولا قاسك، voilà، ولا déjà كنت en contact مع le virus ولا لا لا، هذا ما كان. Donc الى اك شاك باللي واحد عندك، c'est la PCR ولا le test antigénique اللي لازم ديرو. هذه الاولى، دير d'abord le test، اعزل روحك pendant، وما ديروها، il faut pas le faire tout de suite. ماشي زعما البارح او عيط لك صاحبك قال لك راني positif، غدوه من داك تروح دير le test alors كنت كنت contact معاه البارح. Il faut attendre au moins 2 3 jours. اعزل روحك pendant هذوك les 2 3 jours, d'accord? اعزل روحك على la famille تاعك ومن بعد روح دير le test. الا كان négatif, c'est bon، ما تعزل روحك، ما تاخذ دواء ما والو. الا كان positif, à ce moment-là لازم تعزل روحك، لازم تعزل وتتبع وتقعد، il faut se surveiller, voilà، هذا ما كان. يعزل روحه ولازم يروح يشوف طبيب. Ah, il faut, شوفي، إلا كان positif, avec ولا sans symptômes, il faut consulter un médecin. Surtout, surtout اللي عندهم la moindre maladie. Même ولا ما عندكم aucun symptôme, عيطوا لل médecin traitant تاعكم. D'accord? ودركا إلا vous n'avez pas de maladie وال test تاعك راهو positif وما عندك aucun symptôme، عزل روحك، عيط ل un médecin واصبر. و vous surveillez la température, surtout, surtout l'isolement, c'est le plus important باش ما تعديوش من بعد les membres de votre famille. يقدر انت يكون عندك asymptomatique وبعيد الشر تعدي يماك ولا باباك ويديروا des formes symptomatiques ولا des formes graves. D'accord. السؤال التالي يقول بلي فتحوا les parcs والقهاوي، رجاء بعض النصائح لتفادي هذا le virus، donc في الاماكن العموميه، voilà. Alors الاماكن العموميه، bon، انايا النصيحة اللي نقدر نوجهها دركا في الحال اللي رانا فيه دركا، c'est-à-dire début août، وين على بالنا بليك مازلنا في une vague, c'est une vague qui est assez grave en ce moment. Donc انا ننصحكم تقعدوا في الدار، الواحد ما يسناش يندار الحجر الصحي، كل واحد يحجر روحو، d'accord? Parce que الحالة ما راهيش مريحه. كي ينقص شوية la pression هادي على les hôpitaux وينقصوا شوية les contaminations، تماك نقدروا نعاودوا بالعقل بالعقل on sort. وكي نخرجوا، يعني كي يكون نقص هاد la vague هادية و les contaminations يكونوا نقصوا و les hôpitaux خلاص تكون نقصت la pression عليهم، واش نديروا كي نكونوا برا ويكون زعما dans un lieu public وكاين du monde؟ دائما on garde le masque، ارتداء الكمامه، مشيو دائما le gel معاكم وتحترموا مسافة تاع 1 متر بينكم وبين الناس. مانيش نهضر زعما بينك وبين خوك ولا اختك اللي راك عايش معاهم في الدار، c'est pas logique vu que انت عايش معاهم. Mais admettons زعما une famille, زعما voilà, une famille avec deux enfants خرجوا راحوا لل parc ولا هما يقعدوا بيناتهم ويحترموا minimum 1 mètre بينهم وبين العائلات الاخرى وارتداء الكمامه, d'accord. هذه même كي نكونوا dans un espace public وين كاين الغاشي بزاف. دوكا الا رحتوا dans un endroit ouvert, par exemple, على باليش انايا تروح للغابه ولا تروح للبحر وراكم بيناتكم وكاين مسافه كبيره بينكم وبين الناس, là vous pouvez enlever la bavette, bien sûr. Mais donc il faut pas ماشي non plus même كان نكونوا على الهواء طلقوا وكاين l'espace و les gens sont loin. راني نقول كي تنقص la pandémie, ماشي في هذا الوقت دركا اللي رانا فيه, parce que دركا le virus il circule بزاف. Donc حنايا باش نكسروا هاد la vague هاديه لازم نقصوا la circulation تاع الفيروس. Donc انا نقول لكم احكموا ديالكم, احكموا المنزل تاعكم, فتحوا ولا ما فتحوش القهاوي, ما نستناوش حتى كيديروا لنا حجر الصحي, d'accord. كل واحد يروح يحجر روحو parce que دوكا الحاله ما راهيش تعجب. Dans un mois ولا من la rentrée ولا هامليك, il faut respecter les gestes barrières, هذا ما كان. C'est vrai docteur, بصح كاين بزاف ناس شفناهم باللي يستعملوا الكمامه des fois là où il faut و des fois là où il faut pas يستعملوها ولا là où il faut, فهمتيني؟ فهمتك فهمتك. يستعملوها ما يستعملوهاش. Donc شفت انايا ناس كان في la voiture تاعو وحده وتلقايه داير الكمامه وكي يكون مع الناس تلقايها محبطها يعني juste لهنا تحت, juste تحت نيفو ومخلي نيفو كما هنايا donc. صح, non, c'est vrai. دوكا الكمامه, pour rappeler, الكمامه كيفاش لازم تلبسوها؟ لازم تلبسوها على نيفكم, d'accord. لازم تغطيكم نيفكم وتغطي هنايا فمكم حتى لهنايا le menton. Il faut la pincer هنايا, تعبزوها هنايا. J'aurais dû ramener un masque بالك باش نوري لكم, j'ai pas de masque هنايا. لازم تعبزوا هنايا تزيروها bien على نيفكم, ما لازمش تحبط. دركا لو كان دير كمامه وتحبط نيفك هنايا, ça ne sert à rien du tout, parce que حنايا le but تاع الكمامه وشنو هو وحنا نهضروا عليها من بعد, c'est كاع الهواء اللي يخرج منك il sera filtré par هذاك le masque, d'accord. كاع الهواء اللي يخرج منك, parce que الكمامه, on va en parler après, هي تحمي الاخرين, d'accord. تسمى انا كي نلبس كمامه باش نحميك انتيا وانت كي تلبسي كمامه باش تحميني انايا, d'accord. Donc لازم تغطي كلش. حاجه ثانيه, كي تكونوا وحدكم في الطوموبيل الكمامه ما elle ne sert à rien du tout, d'accord. ما راك وحدك في الطوموبيل نحيها الكمامه تاعك. كي تكون مع الناس واحد اخرين dans en voiture ولا تدخل ما على باليش انا تدخل un magasin, surtout هاد les espaces publics هادوما هدايا يعني من باب الاحترام تاع الناس اللي راهم autour de vous, d'accord. هادي la conscience collective. ندخل dans un magasin, ندخل la boulangerie, n'importe où, نروح la mairie ولا ما نحيش الكمامه تاعي ونسقمها مليح, نسقمها على نيفي على فمي. C'est à ce moment-là qu'il faut mettre الكمامه. Exactement. Donc نروحوا للسؤال اللي قعد, je pense le thème انتقال العدوى. Donc هل اتباع الاجراءات هذه وتطبيقها راح يضمن عدم اصابه الشخص بهذا الفيروس؟ رانا نسمعوا في ناس قاعدين في ديارهم وجاهم. Alors, bon, je vais répondre en deux fois. La première partie تاع سؤال يقول لك هل يضمن 100%؟ ما كاش 100% en médecine, malheureusement. تقدر هدايا كاع الاجراءات هادوما باش تنقص au maximum le risque باش يحكمك الفيروس, d'accord. تنقص maximum le risque باش يحكمك الفيروس وتسمى ال pourcentage il est très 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 faible, d'accord. بصح ما كاش 100% 0% en médecine. بصح بين واحد اللي يعقم يديه, يلبس الكمامه تاعو, يحترم المسافات, يبعد على الناس, وواحد اللي ما يحترمش كاع هاد الاجراءات هادوما, les risques باش يكون عنده الفيروس, السيد اللي يحترم هاد الاجراءات, le risque il est très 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 faible, d'accord. ودرك الناس اللي راهم قاعدين في دارهم وجاهم الفيروس, c'est très simple, هادوك عندهم الداخل والخارج, c'est très simple. انايا عندي des patients هكذا يجيوني, surtout des personnes âgées, حاجات ولا رجال كبار, يقول لك انايا مرضت ولا ça fait 2 jours جاتني هكذا حاجه. قالت لي انايا كي الشيخ مرضنا جانا الكوفيد. قلت لها الحاجه est-ce que درتي اللقاح ولا ما درتيش؟ قالت لي لا لا. قلت لها خرجتي؟ قالت لي انا ما نخرجش كاع من الدار, ما فهمتش منين جاني. قلت لها الحاجه ما عندكش ولادك؟ قالت لي ايه عندي ولادي وليدي يخدموا. باينه كيفاش يمرضوا. على بها انا نقول لكم faites attention على خاطرش ومن بعد راح انتم راح تعديو والديكم. ما كاش هادي c'est impossible واحد زعما ما يخرجش من الدار ويجيه الفيروس, ما يقدرش يجي le virus يجيبوكش واحد. Le virus ما ينتقلش وحده, ينتقل من انسان لانسان. تسمى الا راك قاعد في الدار, انسان قاعد في الدار وجاه الفيروس, ça veut dire كاين انسان واحد اخر اللي جابه له. Voilà. C'est logique. ما كان. Donc voilà, on passe le thème تاع مدة العدوى. Voilà la durée. D'accord, très bien, oui. سؤال يقول باللي voilà بعد اثنين à partir de quand la personne contaminée est contagieuse? Alors, شوف. La personne contaminée, زعما une personne اللي دارت les symptômes. هي la contagion, la contagiosité تبدا من يومين 2 jours avant le début des symptômes, d'accord? 2 jours avant. تسمى الى انايا نقولوا سهيلة انايا عديتك. D'accord? انا عديتك و نقولوا عديتك انايا بالسبت. D'accord? بالسبت عديتك وانتيا بداوك les symptômes نقولوا بالخميس. Et ben الخميس احسبي 2 jours avant, à partir de 2 jours avant وانتيا tu étais contagieuse. D'accord? تسمى on est contagieux, الواحد يقدر يعدي يومين من قبل les premiers symptômes تاعو. D'accord? 2 jours avant les premiers symptômes. ودركا jusqu'à quand يقعد contagieux? حنا نقولوا entre 7 à 10 jours. هي ça dépend. وعلاش ça dépend? Parce que كل واحد و les formes اللي يديرها. دركا واحد اللي يدير زعما une forme mineure وما فيهاش بزاف يعني pas beaucoup de gravité, هذاك نقولوا 7 à 10 jours, pendant 7 à 10 jours يكون contagieux, d'accord? Après 7 à 10 jours خلاص il n'est plus contagieux. واحد اللي يدير une forme grave ويكون عنده beaucoup de virus ويكون l'infection تمشي بزاف فيه ويكون عنده بزاف الالتهاب, هذاك راح يخرج بزاف الفيروس, تما راح يعدي plus que واحد اللي يدير une forme mineure, d'accord? Donc حنايا كيفاش نحسبوا؟ حنا نقولوا 2 jours من قبل les premiers symptômes. الاعراض يعني 2 jours قبل ما يبانوا الاعراض. Voilà, 2 jours من قبل ما يبانوا الاعراض ونحسبوا 7 à 10 jours من بعد. بعد. دركا لازم نزيدو توضيح برك. Normalement مور une semaine في les formes bénignes يكونوا حبسوا كاع الاعراض, يكونوا حبسوا les symptômes, d'accord? دركا الا درتو une forme شويه طويله ومور 7 ايام ولا 10 ايام مازال عندكم الاعراض تماك, لازم تستناو حتى يخلصوا كاع الاعراض وتزيدوا تحسبوا يومين من بعد باش يخلص الحجر تاعكم, d'accord? Faut rajouter 2 jours. C'est ça, rajouter 2 jours. Donc, je vais répéter. إلا درتو une forme bénigne. La contagiosité تبدا. ماشي قوية. Voilà, ماشي قوية. La contagiosité تبدا يومين من قبل. 2 jours avant. Parce que واش لازم تعرفوا؟ لازم تعرفوا باللي كي يقيسك الفيروس الاعراض ما حاش يبانوا tout de suite. Le virus عنده une période, ce qu'on appelle une période d'incubation, شغل كي اللي حيرقد في l'organisme تاعك بالعقل بالعقل انت ما تحسلوش ومن بعد بالعقل بالعقل باش يوجد هذاك المرض, d'accord? Donc في la période d'incubation هذيك انت ما تحسلوش. كي يبداوك les virus, كي يبداوك les symptômes الاعراض, اعرف باللي 2 jours avant وانت كنت تعدي في الناس 2 jours avant, d'accord? دركا à partir des symptômes نحسبوا 7 à 10 jours la contagiosité إلا درتو une forme bénigne. Ça veut dire que خلاص vous avez eu des symptômes نقولوا 5 ايام ولا 6 ايام ومن بعد حبسوا لكم. الا درتو اعراض مازال après 10 ايام مازال عندكم الاعراض, à partir de là تسمى تستناو حتى كيخلصوا كاع الاعراض وتزيدوا يومين من بعدها لتماك تعرفوا بلي ما راكوش تعديو. D'accord, merci beaucoup. Voilà. شكرا على هذا. مزيان. السؤال الثاني يقول بعد كم من يوم يصبح المريض غير معدي؟ Je pense que Voilà, on a répondu 7 à 10 jours, 7 ايام ولا 10 ايام pour les formes طولوا تسناو يومين مور ما يخلصوا كاع الاعراض. Très bien. سؤال ثالث يقول هل الذين اصابتهم كورونا وتعالجوا يعني براو ان تصيبهم مره اخرى؟ Oui. يعني مرض est-ce que يقدر يمرض une deuxième fois؟ هاد la question بزاف الناس. Oui. Alors, donc, on va expliquer. Donc, واحد اللي مرض كاين بزاف دركا ملي ça fait plus d'un an اللي بدات هاد la pandémie هادي الوباء بدا وشفنا بلي كاين الناس اللي مرضوا كورونا deux fois, كاين اللي مرضوها trois fois. وعلاش؟ Donc حنا الواحد كي يمرض كاين اللي ما مرضوش كامل. كاين اللي ما مرضوش كامل. مرضوها une deuxième fois. Voilà, دركا هذا كاع مرتبط بالمناعه, d'accord? Le système immunitaire, كل واحد والمناعه ديالو. Ce qu'il faut savoir, donc واحد حنايا كي نمرضو كي يمرض واحد بالكوفيد راح المناعه تاعو راح يخدم مناعه, راح تكون عنده مناعه ضد الكوفيد pendant quelques mois, d'accord? مده نقولوا 6 اشهر, دركا يقولوا 6, كاين اللي يقولوا 8, كاين les études يقولوا 8, كاين اللي يقولوا 10 اشهر, كاين اللي يقولوا عام. هو en fait يكون عندنا les anticorps. هاد les anticorps هما اللي نحوسوا عليهم كي نديروا une sérologie, d'accord؟ كي نديروا la sérologie نحوسوا على les anticorps. هاد les anticorps هما les éléments تاع المناعه. دركا peu importe n'importe quel virus اللي تمرضوا به، الجسم تاعنا باش يقاوم راح يخدم هاد les anticorps هادوما، d'accord؟ باش la prochaine fois كي يجيكم الفيروس عندكم les anticorps اللي تقاوموا بهم. بهم، exactement. Donc كاين des maladies كيما par exemple la varicelle ولا c'est نقولها c'est des maladies immunisantes, c'est-à-dire que كي تمرضها مره ما تزيدش تعاود تمرضها كاع, d'accord؟ Ce n'est pas le cas. الكوفيد ماشي هكذايا. Malheureusement الكوفيد كي تمرضو عندك مناعه، ما بصح المناعه هذيك تحميك لمده نقولوا 6 شهور. درك على حسب واش انا نشوفو les contaminations راهم ينداروا après plus de 6 mois، تسمى على بالنا بليك عندنا au minimum 6 شهور تاع المناعه، d'accord؟ بصح كاين ناس دكتور اللي مرضوا قبل 6 شهور. هذاك c'est، شوفي، déjà هادوك c'est très rare، وهادوك en général c'est des gens اللي ما كانش عندهم une preuve. Donc les gens اللي داروا زعما un Covid وشغل Covid avec preuve, c'est-à-dire كانوا عندهم PCR positive ودرنا on a identifié الفيروس، تما كنا sûrs باللي المره الاولى كان فيروس، هادوك c'est très rare que يديروا un deuxième Covid confirmé, c'est-à-dire confirmé avec PCR ولا test antigénique avant 6 mois. Ils sont très très rares. Maintenant, كما كنت نقول من قبل، mais c'est pas une science exacte وكاين des gens اللي عندهم المناعه تاعهم ماشي مليحه، d'accord؟ كاين اللي ي développe pas d'anticorps، وما كاش غير les anticorps في المناعه، كاين ثاني مناعه اللي تمشي بالخلايا، c'est l'immunité cellulaire, d'accord؟ وهذيك ما نقدروش نعيروها، d'accord؟ تسمى هادو ثاني ça c'est des choses اللي مازال ما نعرفوهمش، parce que لازم ثاني نفهموا بليك هدايا مرض جديد، مرض جديد ومازال ما نعرفوش كلش. اه اكيد، bien sûr. مازال ما نعرفوش كلش، donc حنايا وما عندناش beaucoup d'expérience, comme عندنا une année et quelques, presque un an et demi d'expérience. Donc رانا نسيو نشوفوا à peu près واش عندنا comme résultat في les études، و les études يقولوا بليك عندنا au moins 6 mois. Donc il y a des études américaines, ça fait pas longtemps ملي خرجوا، راهم يقول لك كاين اللي عندهم les anticorps حتى 10 mois, 10 شهور، كاين اللي 11 mois، كاين اللي يقول لك c'est une immunité تاع 1 an. C'est-à-dire que ça dépend. Mais en moyenne, on va dire à peu près 6 mois. À peu près 6 mois d'immunité. Mais pour répondre effectivement, après 6 mois, on peut refaire. C'est-à-dire الواحد يقدر يمرض ويعاود يديرها مرة واحدة أخرى. D'accord. Merci docteur. نروحوا les masques justement بصح. Très bien. Ma question هذه اللي راهي في راسي، est-ce que كي في هذيك la période تاع mois هذيك، الناس كي تمرض مناعه وكلش، ومن بعد ما يديروش كمامه، يقول لك انا خلاص راني مرضت به ما يزيدش يعاود يحكمني هذاك le moment، est-ce que c'est صحيح هاد؟ لا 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 لا، non non، شوف، quoi qu'il arrive، دوكا واحد يكون مرض عنده مناعه ولا يكون vacciné، انا قلناها، هادو les gestes barrières لازم نكملوا نديروهم. على بالي بلي كاين اللي بالك ما يقدروش يفهموا علاش حنا وعلاش لازم نديروهم. الواحد ما لازمش يخمم غير على نفسه، d'accord؟ Parce que هادي c'est une situation اللي تخصنا كاع، اللي تقيسنا كاع. دوك حنا le but تاعنا وشنو؟ C'est هاد la pandémie تحبس خلاص، الفيروس هذا خلاص نكملوا معاه، parce qu'on en a tous marre، عيينا كاع منه. دركا باش le virus يحبس ولا qu'il disparaisse ولا ما يزيدش يدير هكذا، يعني ما يزيدش يدير des conséquences graves، لازم يحبس ما يتنقل من انسان لانسان. Donc même ولا نتايا عندك يعني immunité ولا راك vacciné، ما لازمش انت تنقل الفيروس، وباش انت ما تنقلش الفيروس لازم il faut respecter les gestes barrières. هادو كاع les gestes نهضروا عليهم لازم تحترمهم، que يكون عندك immunité parce que مرضت ولا يكون عندك immunité parce que درت اللقاح، les gestes barrières ما يتنحاوش، voilà. D'accord. Donc سؤال على les masques، دوكا ندوزو les masques، لك هل الكمامه تحمي 100%؟ Alors الكمامه، دوك نعاودو نفهموا على الكمامه. هي الكمامه ما تحميكش نتايا، كي دير الكمامه تحمي الاخرين، d'accord؟ وكيفاش تحمي؟ كيفاش تمشي الكمامه؟ كيما فهمت au début, la contagion كيفاش تندار، كيفاش ينتقل الفيروس، هو في الهواء اللي نتنفسوه. الهواء اللي نتنفسوه كاين des petites gouttes، شغل قطرات صغار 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 تاع الماء اللي يخرج من صدرنا. شتي كي نكونوا في الشتاء par exemple، كي يكون البرد بزاف، شتي le souffle تاعنا يدير comme la buée, voilà. كيما تشوفي بليك le souffle، الهواء اللي يخرج من الانسان humide, c'est-à-dire que فيه des particules هكذايا humides، فيه كل الماء هكذا، des gouttes microscopiques، هادوك هما اللي معمرين بالفيروس, d'accord؟ Donc نتايا الكمامه le but تاعها c'est تبلوكي كاع هادوك les gouttes. تبلوكي هذوك les gouttes اللي يخرجوا من النفس تاعك. النفس تاعك يحمل هذوك les gouttes، والنفس تاعك يقدر يحمل éventuellement الفيروس. Donc الكمامة كي نلبسوها، bon، اولتها ما كاش 100%، en médecine نعاودوها، y a jamais 100%، d'accord؟ بصح on réduit بزاف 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 le risque que نتايا تعديك شي واحد. Donc الى انايا راني لابسه الماسك وانت راكي لابسه ال masque، on a presque zéro chance de se contaminer، voilà. D'accord. Donc سؤال ثاني يقول: هل الكمامات العادية اللي راهي تتباع في ال marché تحمي من العدوى؟ انا ضحكني هذا السؤال. هذاك واش، parce que دوك نقول لك علاش، parce que كاين بزاف اللي يشوفوا les masques FFP2 وكاين les masques chirurgicaux. دوك نفهم la différence بيناتهم. دوكا le masque chirurgical راني فهمت، هذاك الزرق، الكمامة الزرقاء هذيك ولا الكمامة تاع القماش. هذا. Voilà، هذاك. وكاين هذا. هذاك c'est، voilà، هذاك c'est le voilà، هذاك c'est le N95، هذاك وحده، d'accord؟ دوك نفهموا la différence بيناتهم. كاين تاع le tissu، donc تاع le tissu. Voilà، شكون اللي يحمي و est-ce que يعني اما اللي لازم نلبسوه. Voilà. Bon، alors كيما حنايا نقولوا في la population générale، تسمى الانسان هكذايا، في n'importe quel citoyen هكذا، ماشي واحد يخدم في le milieu تاع la santé، لازم كاع نلبسوا le masque chirurgical، داك الزرق، الكمامة الزرقاء ولا تاع القماش، d'accord؟ هادي قلنا le but تاعها c'est كل واحد يحمي الاخر، d'accord؟ Donc انا نلبسها، انت تلبسيها، انا راني نحميك وانت راكي تحميني، وهذيك elle est suffisante في هاد، voilà، في هذا le contexte elle est suffisante. Donc le N95، N95 وشنو la différence؟ Le N95 هذاك اللي وريتيه الاخر، هذاك كي نلبسو، كي نلبس هذا ال N95 يحميني من الاخرين، d'accord؟ يحميني من الاخرين. تسمى هذا le masque انا نلبسو ماشي باش نحميك انت، يحميني من الاخرين. بصح هدايا لمن لازم، شكون لازم يلبسو؟ لازم les professionnels de santé، تسمى الاطباء، الممرضين اللي راهم en contact مع les malades، surtout في les hôpitaux وين كاين la charge virale بزاف، c'est-à-dire que الكمية تاع الفيروس بزاف، elle est très très élevée في les services، في les hôpitaux. هذوك هما اللي لازم يلبسوا le N95، d'accord؟ Parce que انا وياك زعما رانا برا ولا حنا نشري ولا je ne sais pas، رانا quelque part، حنا la mairie ولا، نلبس la bavette وانت تلبسيها، c'est suffisant، d'accord؟ ما نعديك ما تعديني. Mais quelqu'un، un professionnel تاع la santé. Soit la bavette bleue ولا تاع le tissu، c'est ça؟ Voilà، تاع le tissu، mais la bavette bleue، حنا وعلاش on préfère la bavette هذه؟ Parce que c'est un masque jetable. Parce que واش لازم نعرفو تاني باش الفعالية تاعها ما تنقصش، la bavette هذه déjà ما لازمش تقعدوا تعاودوا تلبسوها كل يوم. C'est un masque jetable، d'accord؟ تلبسو، تدخل للدار، ترميه. Voilà. La deuxième chose، voilà، هذيك ça dépend. دوك نقول لك ça dépend. هي en fait une fois que تتشمخ elle est plus efficace، d'accord؟ Si elle devient humide، غير نحيها ورميها، parce que une fois que تتشمخ elle n'est plus efficace، il faut la jeter، d'accord؟ درك احنا نشوف تاني، نشوف معمره اللي يلبسوها la bavette مكرفصه، مسخه، باينة بليك تنحى تعاود، هذا ça sert à rien. واحد من الجيب. Non، شفنا كيما هذه، شفنا des comportements des fois même نشوفها، انا نشوفها عند كاين بعض الناس يعني خامجه. Oui، انا هذا نقولها لك، même انا نشوف عند المرضى اللي يجيوني، اللي يجيو en consultation، نشوف بيك la bavette تاعهم مسخه مسخه، vraiment tachée، c'est-à-dire tachée بالوسخ. Non، هذه c'est une bavette jetable، لازم تترمى directement، ما تعاودوش تستعملوها. دركا le masque en tissu هذاك il faut le laver، il faut le mettre au soleil، d'accord؟ هذاك تقدروا تغسلوه، وكل يوم لازم يتغسل، كل يوم يتغسل. Voilà. Voilà. و le N95 دوكا هذاك قلنا c'est pour les professionnels de santé. وعلاش هما يسحقوا هاد les masques هادوما؟ Parce que اولتها راهم dans des services وين les malades كاين بزاف ما يقدروش يلبسوا le masque. ثانيتها كي يكونوا بزاف المرضى، نقولوا زعما un service هيا في 10 المرضى راهم هذا قدام هدايا، هاد المرضى كاع راهم يخرجوا الفيروس بالنفس تاعهم، تسمى هذيك la pièce هذيك راهي معمره بالفيروس. في هذه الحالة هذه اللي لازم الاطباء والممرضين لازم يلبسوا هذا الماسك هذا باش يحميو روحهم، parce que la bavette ما تكفيهمش. Voilà، mais pour la population générale، le masque chirurgical هذاك يكفي. D'accord، merci docteur. كاين تاني واحد السؤال يقول باللي كاين بعض الناس يقولوا لازم نديروا la bavette دخول الفيروس، هل هذه ممنوع صحيحه، معلومة pardon صحيحه؟ يعني هذا سؤال يشبه السؤال الاول، يعني هل تحمي 100؟ وهذا قال لك كاين بعض الناس يقولوا بلي لازم نديروا la bavette باش نمنعوا دخول الفيروس. هل المعلومة هذه صحيحه؟ وقيلا هذا السؤال اللي قال لازم زوج. عاودي قراي لي برك la question. ماشي هذا اللي قال est-ce qu'il faut deux؟ Non، ماشي هذا. هذا حب يقول لك بلي كاين ناس يقولوا بلي لازم دير la bavette parce que la bavette هي اللي ما تخليش الفيروس، elle stoppe le virus. Oui، هاد bien sûr لازم ديرها، بصح اني فهمت ماشي la bavette ما حاش ديرها باش نتايا ما يقيسكش الفيروس، راح ديرها باش تحمي الناس éventuellement من الفيروس تاعك، d'accord؟ انا فهمنا. Donc la bavette quoi qu'il arrive لازم ديرها الا راك en contact مع الناس، راك مع ماشي bon الى افراد العائلة تاعك ما حاش تلبس la bavette معاهم في الدار، donc الناس اللي راك عايش معاهم c'est pas la peine، بصح n'importe qui d'autre، surtout في وقت كيما هذايا، لازم الواحد يلبس الكمامه. Voilà، نحميك وتحميني، كيما فهمتك، انت تلبسيها tu me protèges، انا نلبسها و je te protège. وكاين واحد، يعني كاين بعض الناس اللي voilà parce que يخدموا ويقراو، donc كاين même يعني كي يدخلوا مع العائلة تاعهم يديروا الكمامات في الدار، كي يدخلوا leur chambre ينحوها. هادو كاين. Alors شوفي، ça هي ça dépend دركا، j'ai compris، دوكا ça dépend كل واحد كيفاش، زعما الا زعما الواحد في الخدمة تاعو، parce que j'ai reçu déjà هاد السؤال هذا، يقول لك انايا لازم نروح نخدم وراني en contact بزاف مع الغاشي وخفت على دارنا. Oui، هادوما الا vraiment راكم تشوفوا بلي راكم en contact وبلي les gestes barrières ما راهمش محترمين بالك في l'endroit وين راكم تخدموا، ولا شفتوا بلي شكيتو يكون الفيروس في l'endroit وين راكم تخدموا، il faut toujours كيما نقولوا وقاية خير من العلاج. Ça veut dire تدخل للدار essaie تبعد على les parents، surtout اللي عنده les parents كبار، اللي عنده les parents مراض، essaie يعني il essaie de les protéger le maximum. D'accord. كاين سؤال يقول باللي bon هل نستطيع الخروج دون كمامه بعيدا عن الازدحام؟ وين ما كاش الغاشي est-ce que نقدروا نخرجوا بلا كمامه، يعني نحوها؟ شوفي، انا دركا voilà، à part ولا vraiment راك وحدك، راك dans un espace ouvert، je ne sais pas، par exemple راك في la plage ولا راك à la forêt وراك très loin des autres، surtout دركا éventuellement تقدر تنحيها، mais بصح sinon، surtout في هذا الوقت اللي رانا فيه، il faut surtout garder la bavette en toutes circonstances، surtout maintenant. D'accord. وسؤال اللي قبل الاخير je pense، oui، شحال من كمامه يلبسوا؟ كاين ناس بزاف اللي يلبسوا par exemple كيما هذه زرقاء، الكمامة يلبسوا وحده ويزيدوا يدوبليوها زوج. Alors Donc, je vais répondre à cette question. كاين une étude اندارت aux États-Unis justement على هاد السؤال هذايا. بصح l'étude اللي اندارت في les États-Unis واش ورات؟ ورات باللي زعما كي نلبسوا le masque chirurgical، donc الازرق هذاك اللي وريتيه، le jetable، ونزيدو من الفوق le masque en tissu، donc le deuxième اللي وريتيه هذاك en rose، كي نديرو هاد les deux هادوما نقدروا نزيدو كيفاش؟ La vidéo اللي درتها justement لبست، كنت لابسه هذا ال bleu وكان en tissu من الفوق. Voilà. Et ben شوفي، bon، il y a une étude اندارت aux États-Unis وورات باللي زعما quand on double، نديرو le masque chirurgical ونزيدو le masque en tissu من الفوق، هذاك le masque en tissu يزيد يبلاك bien، c'est-à-dire يبلاكي مليح هذاك le masque chirurgical على فمك ويزيد الفعاليه. Bon، هذه في les États-Unis. دركا ils ont précisé باللي كي تدوبلي زعما زوج les masques chirurgicaux، تسمى زوج les masques jetables، زعما نديرو deux كيما هذاك le bleu، ça ne sert à rien، ما عندها يعني حتى ما تزيد والو، ما تزيد ما تنقص فيها، et encore ما تزيدش déjà الفعاليه، et en plus la respiration ترجع plus difficile، donc il faut pas le faire. وكثاني توراو بلي qu'il y a pas d'intérêt à doubler هذوك les FFP2 ولا N95. كون دير زوج ça ne sert à rien du tout، donc تلبسوا كمامه وحده. وهادو ما في les États-Unis. دركا en Europe ما عطاو aucune recommandation زعما pour doubler وحده une bavette chirurgicale plus un masque en tissu. Donc les recommandations دركا تاع l'OMS c'est تلبسوا une seule bavette، هذا ما كان. وشنو la bavette هذه؟ كي تتشمخ ترميوها وما تعاودوش تستعملوها، تستعملوها مرة وترميوها، voilà، c'est tout. Merci docteur. نروحوا للموضوع تاع طرق التعقيم. Oui. Donc les méthodes كيفاش نديزانفيكتيو et tout. Donc الاول، شحال تبقى الكورونا، يعني le virus شحال يقعد على الاسطح، على les surfaces؟ Alors, bon, شوفي سؤال هذايا je vais essayer d'y répondre, mais بصح لازم نعرفوا حاجه, c'est-à-dire كاين بزاف les études اللي خرجوا, donc je vais m'expliquer. كاين des études ندارو من العام اللي فات, كاين des scientifiques سياو يدرسوا justement المده اللي يقعد الفيروس على les surfaces selon le type تاع la surface, زعما على الزجاج, على الحطب, على البلاستيك. كي داروا هاد les études هادوما داروهم في مخابر, c'est-à-dire dans des laboratoires, تسمى les conditions تاع laboratoire ماشي كيما في دارك, d'accord? واش لقاو les premières études? لقاو بليك ça dépend, كيما par exemple البلاستيك يقعد فيه 3 ايام, كيما الحديد يقدر يقعد فيه حتى 5 ايام, كيما الكارطون يقعد فيه نهار برك. بصح لقاو حاجه واحده اخرى ثاني, تلقاو بليك هاد المده تتغير en fonction de la température, تسمى درجه الحراره, en fonction de l'humidité تانيت, d'accord? دركا هاد les études اللي ندارو ما نقدروش نطبقوهم على الحياه تاعنا, الحياه اليوميه, على خاطرش les conditions اللي ندارو فيهم هاد les études هادوما, les conditions تاع ال laboratoire, ماشي هما les conditions اللي عندك في الدار. Donc حنايا واش لازم, ce qu'il faut retenir, c'est que الفيروس هدايا en fonction de la température, en fonction de l'humidité, يقدر يقعد ساعات برك, ساعه, ساعتين, 3 سوايع, كيما يقدر يقعد يومين, 3 ايام. Mais هذه c'est pas vraiment quelque chose يعني اللي حيأثر على ال comportement تاعنا ولا يبدل les gestes barrières تاعنا, parce que quoi qu'il arrive حنايا على بالنا بلي كاين des situations, كاين des endroits اللي لازم نعقموهم, وعلى بالنا بلي surtout لازم نعقمو يدينا. C'est surtout sur ça qu'il faut se concentrer, باش الواحد ما يدخلش في هذيك l'angoisse هذيك تاع يتوسوس من كلش, d'accord? حنا دائما نوليو الحاجه, voilà, هذيك la psychose. حنا نوليو الحاجه برك الاهم, non, كاع جزنا عليها. شوفي, كاع جزنا على هاد la période هادي تاع l'eau de javel partout, les courses يتنقاو, الاخر كلشي يتنقى, voilà, كاع لحقنا عليها هادي, جزنا عليها. Donc, il faut juste retenir, le plus important, c'est une fois que تغسل يديك à chaque fois وقبل ما تمس وجهك دائما يديك مغسولين معقمين, vous n'avez rien à craindre. لازم le cerveau تاعنا directement يقول لنا بلي il faut que غير تدخلوا للدار و directement غسلوا يديكم. اه, tout de suite, هذا ما كان, voilà. Et c'est beaucoup plus simple. يعني الا توسوست من حاجه, جبت les courses, vous avez rangé les courses, voilà, جبت القضيان ودرتو داخل الدار, دير القضيان تاعك في الفريغو ولا في البلاكار وروح اغسل يديك, plus efficace que تروح تعقم زعما كاع هادوك les courses. Ça a bugué. C'est bon? Ça a bugué. C'est bon. Très bien. نروحوا للسؤال تاع justement كي كنا نهضروا على l'eau de javel. Donc قال لك هل يجب ان نعقم بالجافيل وغيره من les produits et cetera او بالمعقم, يعني شكون ال plus fort, من الاقوى والذي يبين النتيجه؟ يعني اريد معرفه الطريقه الصحيحه, est-ce que l'eau de javel et d'autres produits, sinon لازم المعقم. Bon. Donc, on va expliquer. شوف, هي le plus important. Donc, ça dépend. Il y a l'eau de javel ولا de l'alcool à plus de 75%, كيف كيف. بين زوج, ils sont efficaces. بصح واش لازم نفهمو, ماشي à chaque fois لازم نعقمو كلش. وشنو هما الحالات اللي لازم نعقمو فيها وكيفاش نعقمو؟ دركا le plus important, كاع les surfaces اللي تمسوهم, كيما par exemple كيما la porte, la poignée تاع الباب ولا l'interrupteur تاع الضو, voilà, البيبان ولا les tables اللي تاكلوا فوقها ولا هادوما لازم تنظفوهم, نظفوهم ب les détergents habituels, d'accord? اما الفيرسو ليزيس ب l'Omo ولا كيما مالف. Bon, حنايا موالفين, on a l'habitude de la plupart كاع فينا نستعملوا beaucoup d'eau de javel pour nettoyer. L'eau de javel, c'est suffisant, بصح يعني faut pas se sentir obligé. هو انك كي تنقي déjà ب les détergents habituels, déjà c'est suffisant, à part ولا عندك واحد مريض في الدار. الا كاين فرد من افراد العائله اللي راهو مريض في الدار, لتماك لازم نزيدوا الاحتياطات ولتماك لازم نعقموا كلش ب l'eau de javel ولا هكذا معقم اللي فيه 75% d'alcool. بصح الا حتى واحد فيكم في الدار ما راهو مريض, il faut le nettoyage tout simplement كيما مالفين, c'est-à-dire vos détergents habituels. و une deuxième précision, الا كان زعما une surface ما راهيش, qui n'est pas propre, d'accord, il faut d'abord تنقيها avec un détergent ومن بعد باش تعقمها. ما ديرش l'eau de javel sur une surface qui est sale, ça sert à rien, d'accord? تما d'abord on nettoie, نحيو كاع les résidus هادوك زعما du gras ولا de la saleté, ولا جبت القضيه حطيتو كاين تراب, la poussière, تنقيها d'abord ومن بعد après باش نعاودو نعقمو. Voilà, d'accord. وكاين يقول لك باللي est-ce que, bon, l'eau de javel هضرنا عليه, دوكا le vinaigre, الخل. الخل est-ce que يعني c'est un bon produit اللي يعقم؟ ما نكذبش عليك، ça je ne sais pas، ما عنديش زعما une donnée scientifique، معلومه scientifique ولا زعما des études اللي ندارو sur ça، donc je ne sais pas. Alors il vaut mieux ne pas prendre de risque. على بالي بلي الخل نديروه par exemple pour les légumes، pour les fruits ou les légumes dans un petit peu d'eau. Maintenant, est-ce qu'on peut se contenter du vinaigre باش زعما باش نعقموا des surfaces؟ هذه non. D'accord. أنا en tout cas ما عنديش المعلومة هذه، donc je préfère ne pas donner de fausses informations. تعقيم يندار ou bien ب l'eau de javel ou bien بمعقم ou bien avec de l'alcool، n'importe quel produit فيه l'alcool أكثر من 75%. Voilà. D'accord, merci docteur. Donc on passe على comment choisir le gel، كيفاش نختاروا le gel تاعنا، يعني مع اليدين. Alors, donc je pense كاين واحد، c'était وشنو هي la question؟ C'était هذه هي la question، كيفاش نختاروا، كيفاش on choisit le gel. Voilà، قال لك كاين بزاف سؤال يقول بلي le gel اللي نشريوه بزاف مرات نلقاو يعني مكتوب antibactérien وكاين اللي antivirus. Antiviral, antiviral. Bon, très bien. شوفوا، كاين une information à retenir. كي تجيو تشريو le gel hydroalcoolique تاعكم، لازم تحوسوا le pourcentage d'alcool. D'accord؟ في les ingrédients، في la liste des ingrédients. إلا ما كاش la liste des ingrédients، غير ما تشريهش. غير ما تشريهش. Vous prenez la bouteille، كيفاش؟ ما تشريهش. Exactement. فيه louche. هذايا s'il n'y a pas la liste des ingrédients, c'est que c'est louche. غير ما تشريهش. Donc, شوف la liste des ingrédients، لازم le pourcentage d'alcool يكون بين 60 et 80%، بين 60 و 80% تاع l'alcool. D'accord؟ هذاك هو اللي لازم تخيرو. دركا هذا يقول لك antibactérien، antiviral، peu importe، هذيك ما تهمناش. انت واش يهمك؟ انه le pourcentage تاع l'alcool في هذاك le gel يكون بين 60 و 80%، هذاك تقدر تكون sûr بلي راهو efficace، هذاك تقدر تديه. D'accord، يعطيك الصحة، merci docteur. كاين aussi دوكا le thème، le dernier thème je pense، يهضرنا على les gestes barrières les vaccinés، يعني الناس اللي داروا، كيفاش دير les gestes barrières. Voilà، قال لك حنا درنا تلقيح، وشنو اللي ندوهم؟ Alors, pour les vaccinés، شوفوا، tant que مازال le virus راهو يمشي، que تكون vacciné ولا ماشي vacciné، les gestes barrières c'est la même chose، كيف كيف. هذه يعني من باب الاحتياط، d'accord؟ حنا على بالنا، donc يعني باش نقنعكم ونقول لكم دركا les études راهم من داروا et ils ont prouvé بلي les vaccinés اللي عندهم vaccination complète، تسمى deux doses تاع اللقاح، d'accord؟ Après deux doses، مور les deux doses تاعكم نزيدو نستناو entre 10 et 20 jours باش تكون l'efficacité totale تاع ال vaccin. من داروا des études وراو باللي يعني le risque باش bon، le risque d'avoir le Covid déjà ينقص، le risque des formes graves ينقص بزاف، le risque de décès ولا d'hospitalisation ينقص بزاف. Surtout لقينا ثاني باللي le risque de transmettre le virus، يعني باش نتايا تعدي quelqu'un d'autre، ينقص ثاني، بصح ما ينعدمش، تما مازال عندك le risque de transmettre. تقدر نتايا زعما انا راني vaccinée، نقولوا عندي les deux doses تاعي، وراح نكون en contact مع واحد اللي راهو مريض، d'accord؟ دركا هو راهو عداني، تسمى رانا او جاني الفيروس، انا ما نحسلوش، ما يجيني والو ولا تجيني حاجه خفيفه برك، بصح مازال نقدر نعدي، d'accord؟ يقدر ثاني تجيني une forme asymptomatique، ما نحسلهاش كاع، ومازال نزيد كاين un pourcentage باش de risque تاع باش نعدي الناس. Donc quoi qu'il arrive، دائما نغارديو les gestes barrières، ارتداء الكمامه ولا le gel ولا distanciation، d'accord؟ حنايا le but تاعنا ب la vaccination، كي يلحق un pourcentage عالي في la population تاع الناس اللي يديروا اللي يكونوا داروا اللقاح، تماك le virus ما عندوش وين يتنقل، d'accord؟ زعما كيقولوا لحقوا زعما 80% ولا 90%. دركا بهاد le variant delta، انا نقولوا بلي لازم 90%. كي يكونوا 90% تاع الناس يكونوا عندهم ال vaccin، le virus ما يلقاش وين ينتقل، d'accord؟ ما يقدرش ينتقل من عبد لعبد، على خاطرش كاين بزاف ناس vaccinés. تماك le virus يبدا يموت وحده، يبدا il va disparaître. حنا هذاك هو le but تاعنا ب la vaccination، le but ultime، هذاك هو ال but تاعنا ب la vaccination. تسمى لازم نديرو اللقاح، لازم نديرو la vaccination، mais نكملو tant que الفيروس مازالو يمشي وما عندناش pourcentage de. Voilà. يكملوا حتى كي نهار وين on aura un pourcentage de gens vaccinés assez important. Voilà. وهنايا كاين واحد la question, il a précisé le قال لك واحد اللي يدير التلقيح deux fois, يعني une fois نقدروا نقعدوا نديروا الاحتياطات تاعنا و deux fois كيف كيف, ça va être la même chose, je pense, docteur. قال لك est-ce que كوفيد هنا يقول لك est-ce que يتقاس بالكوفيد ولا لا لا؟ Alors, دوك نفهمك. شوفي, au bout des deux doses تاع le vaccin, d'accord. شوف, la première dose déjà نلقاو les études باللي après نقولوا 20 jours, 21 jours قبل مور la première dose كاين déjà une petite efficacité, كاين مناعه صغيره, كاين une petite efficacité. دركا كي نديروا les deux doses ونزيدو نستناو 20 jours, entre 10 et 20 jours, déjà, على بالنا بلي le risque تاع les hospitalisations, les formes graves ou le décès, il est quasiment nul. C'est-à-dire quasiment ما عندكش كاع risque باش دير forme grave وتروح للسبيطار اللي تلحق للسبيطار. حنا هذوك ماني نحبوا لازم نجتنبوهم à tout prix. هذوك هما. على بالنا ثاني بلي en fonction des vaccins كاين اللي يقول لك عندك 90%, 70%, 50% de chances en moins باش تمرض بالكوفيد. تما باش تمرض ما forme modérée ولا تما خفيفه ولا ماشي خفيفه, d'accord. Donc مازال يكون un petit risque, مازال يكون un risque باش يجيك الكوفيد, بصح ما عندكش ما كاش احتمال باش après une vaccination complète دير une forme grave ولا بعد شهر تموت من الكوفيد ولا تلحق للسبيطار. حنا هذاك هو اللي نحوسو عليه, d'accord. D'accord, docteur. Voilà, donc il faut quand même respecter les gestes barrières. بصح c'est vrai que زعما كي نكونوا, je donne un exemple, زعما عندك العائله تاعك راهم كاع داروا ال vaccin, تقدر تروح تشوفهم, تقدر تروح تاكل معاهم, تعشى معاهم, الواحد يكون détendu parce que على بالك باللي كي يكون tout le monde est vacciné, le virus, il a très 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 peu de chances de circuler quand il y a un grand pourcentage de gens vaccinés. تسمى كي يكونوا في الدار زعما نقولوا افراد العائله راهم خمسه, الا في خمسه فيهم راهم عندهم le vaccin, c'est sûr الفيروس ما حاش يمشي بيناتهم, entre vaccinés ما حاش يمشي الفيروس, donc on est détendu. بصح كي نخرجوا برا ورانا في الاماكن العموميه ولا vacciné ولا ماشي vacciné لازم ارتداء الكمامه والتعقيم و la distanciation. D'accord, donc لو كان كامل نديروا ال vaccin كامل حنايا نقعدوا كامل نديروا الكمامات والتعقيم, c'est ça? آه لازم دركا pour l'instant, en tout cas في الوقت الحالي اللي رانا فيه بهذا الفيروس شاو يمشي كاع نقعدوا بالكمامه وكاع رانا بالتعقيم والكمامه. خلاص دوك الكمامه هذه ما حاش تخطينا. C'est pour ça que لازم il faut se faire vacciner هكذا نتهناو منها le plus vite possible. D'accord, ben merci docteur, يعطيك الصحة على كامل هاد النصائح, يعطيك الصحة اللي عطيتينا شوية من. Voilà, كاين donc حبيت برك نقول للناس اللي راهم يشوفوا فينا كاين مواضيع واحده اخرى parce que راني نشوف هنا les questions راهم يهضروا بزاف على ال vaccin, يهضروا على الاكسجين, donc voilà كاين هاد المواضيع راح يتناولوهم زملائي, يعني كل يوم يطلع واحد على 9 كيما طلعت انا اليوم 9 ليلا مع un autre médecin, كل واحد و la spécialité تاعو, و bien sûr رايحين يجاوبوكم على كامل الاسئله اللي متعلقه بالتلقيح ومتعلقه بالاكسجين, voilà, ومتعلقه بكامل يعني هاد justement le sujet تاع le Covid 19. كاش ما تزيدي تقولي لنا دكتور؟ Ben c'est bon, je pense que bon, j'espère نكونوا جاوبنا على كاع الاسئله تاعكم وان شاء الله تكونوا استفدتوا من هاد le live. على بالي c'est pas évident, y a beaucoup de commentaires, كاين بزاف الاسئله. De toute façon عندكم toute une semaine تاع التوعيه كيما قالت لكم سهيله, وان شاء الله كاع même الزملاء تاعنا يجاوبوا على الاسئله تاعكم. و voilà نقول لكم برك تاخذوا كاع الاحتياطات تاعكم, faites très attention, بالكوا على روحكم, بالكوا على والديكم surtout, وهذا ما كان, c'est tout, وان شاء الله تكونوا استفدتوا. Merci beaucoup, docteur. Merci beaucoup. Vous avez accepté. Avec plaisir, merci à toi, Souhila. في ال live, voilà. Avec grand plaisir. نقول لكم يعطيكم الصحه اللي تبعتونا وسمعتونا, ان شاء الله تكونوا استفدتوا نتوما ثاني من هذا ال live. انا c'est la première fois ندير ال live بصح درتو. توعيه باش نتقاسموا معكم. انا تاني كاين حاجات بزاف ما كنتش نعرفهم، تعلمتهم مع الدكتورة فلا حسين اللي نشكرك بزاف بزاف بزاف. Voilà, donc Ça fait plaisir. الهدف تاعنا en ce moment لازم نكونوا كامل solidaires et responsables، يعني نكونوا متضامنين يد في اليد ونكونوا مسؤولين وواعيين. Voilà، كل واحد يتحمل يعني المسؤولية تاعو، كل واحد لازم يكون واعي. ما نحبش لروحي المضره، donc ما نحبش لخويا المضرة كذلك. خسرنا بزاف ناس نحبوهم، خسرنا نحبوهم ولا افراد من العائله، ما راناش حابين نزيدوا كما يقولوا نخسروا بزاف ناس. Donc pense avec les gestes barrières هادوما، باللي يعني الاجراءات الوقائيه، رايحين نخفوا بزاف من تفشي المرض. Voilà، وانا نقول voilà، احنا يعني كفنانين هذه هي الرسالة تاعنا للحياه، رسالة باش voilà نديروا الخير، رساله نحبوا يعني نكونوا نمدوا رسالة الحب، الامل، surtout parce que هاد le moment، الاوقات اللي رانا عايشين هادوكا اوقات بزاف صعيبة بزاف، oui. نمدوا.